الرحيم. فيما يخص المقابلة تاع اليوم، نظن نتاسفوا للجمهور تاعنا النتيجة السلبية اللي ما كناش ثاني حنا ننتظروا فيها. كنا ننتظروا بلي مقابله تكون صعيبة مع فريق اتحاد الحراش اللي راه يلعب الادوار الاولى. كنا نستنوا بلي المقابلة تكون صعيبة من جميع الجوانب. نظن باللي دخلنا في المقابلة كما ينبغي في الدقائق الاولى، في 10 دقائق الاولى حتى 5 دقائق الاولى. نظن باللي اليوم ارتكبنا عده اخطاء في الدفاع كلفتنا الهدف الاول من كره ثابتة، ويكون عطينا تعليمات للاعبين باش يديروا مراقبة فردية على manque de marquage، وين سجلنا الهدف الاول اللي اربكنا شويه. زدنا من بعد ثاني خطا في محور الدفاع، وين اللاعب بين ثلاث لاعبين، وين مشاو سجل الهدف الثاني. نظن باللي وزدنا تلقينا الهدف الثالث الثاني عن طريق خطا. نظن باللي من الهدف الثاني نوعا ما خرجنا عن المقابله. زاد الهدف الثالث وين كما يقول لك قضى علينا في الشوط الاول. واش نقول اليوم الاخطاء فردية هي اللي كلفتنا ثلاث اهداف. الشوط الثاني حاولنا باش نعاودوا نرجعوا في المقابلة وسجلنا هدف، سجلنا هدف ثاني شرعي اللي هو الحكم قال تسلل، مانيش عارف. واش نقول باللي اليوم حنايا ما كناش في المستوى، خاصة في الشوط الاول. هذا ما ينقصش من احقية الفوز تاع اتحاد الحراش اللي mérité الفوز، كان حاضر خاصة من ناحية التركيز ومن ناحية الذهنيه. حنا نظن باللي كنا من ناحية التركيز كنا ناقصين. زيد على لعبنا يوم الثلاثاء مقابله ثاني كبيرة وين اثر علينا ثاني الجانب البدني. ال terrain اليوم ثاني كان ثقيل. حنا نظن باللي même ال terrain اليوم كان ما ساعدناش باش نحطوا الكره ونلعبوا. نظن باللي عوامل كثيره، لكن هذه ماهيش اسباب. حنا نقولوا فريق الاتحاد الحراشي mérité الفوز تاعه اليوم على المردود اللي قدمه. حنا درنا عده اخطاء، وال football هذا هو. نظن باللي الفريق اتحاد الحراش وين استغل الاخطاء نتاعنا، لعب عليهم وسجل. هذا هو ال football. اليوم تخطا يتسجل لك اهداف مع فريق اللي عنده لاعبين عندهم خبره وراه في ديناميكية جيده. واش نقول باللي même الجانب البدني نظن باللي اثر عندنا نوعا ما. المقابلة تاع الكاس الجمهوري لعبناها يوم الجمعه، درنا مقابله كبيرة حقيقة من الناحية البدنيه، واليوم لعبنا ما كانش عندنا الوقت تاع الاسترجاع parce que كنا en déplacement. واش نقول par rapport الفريق تاع اتحاد الحراش اللي كان عنده تقريبا اسبوع، لعب يوم الاثنين، كان عندها تقريبا ايام اكثر منا. نظن باللي ثاني البرمجة ما ساعدتناش. احنا دوك نعاود نطوى هذه الصفحة تاع مقابله اتحاد الحراش، ولازم نعاودوا نخدموا، نعاودوا نستفوا البيت تاعنا parce que رانا في وضعية في الترتيب اللي وضعية ماهيش مليحة في الفريق، رانا في المراتب الستة الاخيره. لازمنا نعاودوا نستفوا الفريق تاعنا باش نعاودوا نحضروا المقابلة القادمه، ونبارك فريق اتحاد الحراش على هذا الفوز. السلام عليكم.